اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم أحبتي ورحمة الله وبركاته. وصلنا إلى اليوم 28 من شهر رمضان المبارك. في هذا اليوم دعاء، وهذا الدعاء فيه من الأجر الكبير اللي ما يستطيع أحد أن يؤديه. ليش؟ جيد، أنا أقول لكم ليش. النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله قال: من قرأ هذا الدعاء في نهار اليوم 28 فكأنما أطعم كل جائع. هذا شلون أجر؟ جيد، خلنا نقرأ أنا وياكم الدعاء إن شاء الله ببركة محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وفر حظي فيه من النوافل، وأكرمني فيه بإحضار المسائل، وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل، يا من لا يشغله إلحاح الملحين. دعاء بسيط إن شاء الله، ولكن أنتم شفتوا الأجر كم هو كبير. خلينا ناخذ كم سؤال، وأبدأ بسؤال من الأخ العزيز يقول: أنا أداوم بالحدود وقاعد أتوضى، حسب كلامه يقول أنا أتوضى بالحمام. زين، يقول هذا الوضوء صحيح؟ نعم صحيح، أي إشكال ما بي. أنا الإجابة ممكن تشوفونها على وجه السرعة إن شاء الله حتى لا نطيل بالمقام. هذا الأخ يسأل أنه شيخنا كم الفطرة، وهذا السؤال دائما أنا أسأل هذا السؤال، أنه كم الفطرة. السيد الشيرازي الله يحفظه، صادق الشيرازي، حدد كل نفر 2.5، يعني 2500، والسيد السيستاني الله يحفظه حددها 2500. زين، يقول شيخنا يصير أنا أنطيها الواحد من أقربائي فقير؟ نعم، الأقربون أولى بالمعروف. هذه الأخت تقول: هل يجوز أنطي زكاة الفطرة للسيد؟ لا، ما يجوز. إذا أنت من العوام هذه زكاة واجبة. الزكاة الواجبة يعني هذه الصدقة لا تعطى للسيد، السيد يعطي للسيد الفقير. العامي من العوام لا يجوز أن يعطي للسيد، والسيد يجوز أن يعطي للفقير أو الفقراء من العوام. أسأل من الله سبحانه وتعالى التفقه في دين آل محمد، ولا تنسوني ووالدي من صالح دعائكم.